السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم معتز. إيه اخباركم؟ فيديو جديد عن اي فوتبول 2022. في الفيديو يا شباب معنا سلسلة اخبار عن اي فوتبول 2022 قبل الاصدار النهائي يوم الخميس. يلا على طول يا شباب نتعرف على الاخبار والتفاصيل الجديدة عن اي فوتبول. طيب في البداية زي ما انتم شايفين هو أكتر خبر مفرح في الفيديو ده يا شباب، وهو أخيرا اي سي ميلان بقي شريك رسمي في فوتبول 2022. زي ما انتم شايفين هنا صفحة اي فوتبول على تويتر بتعلن إنه اي سي ميلان أصبح شريك رسمي للعبة اي فوتبول 2022، فبالتالي أكيد هنشوف شعار نادي اي سي ميلان والزي بتاعه الرسمي وكل شيء بخص نادي اي سي ميلان هيكون موجود معنا في لعبة اي فوتبول 2022، وهو أحد أهم الأندية الموجودة في الدوري الإيطالي. فهو يا شباب كان أول شيء أخيرا اي سي ميلان هو أحد الأندية المهمة أصبح شريك رسمي لفوتبول 2022. طيب الشيء الثاني يا شباب وهو أخيرا بشكل رسمي تقريبا الكمبيوتر من أحد أجهزة الجيل التالي للعبة اي فوتبول 2022، وده عكس فيفا تماما اللي الكمبيوتر لعبة فيفا 22 من الجيل القديم. اللعب على بلاي ستيشن 5 أحلى من الكمبيوتر بكثير بصراحة في فيفا. هنا كونامي بترد وبتقول إنه خلاص الكمبيوتر من أحد أجهزة الجيل التالي للعبة اي فوتبول 2022. زي ما انتم شايفين إنه متطلبات التشغيل للكمبيوتر ارتفعت بشكل كبير يا شباب، وده معناه إنه الكمبيوتر خلاص من أحد أجهزة الجيل التالي. زي ما انتم شايفين هنا في صورة لمتطلبات تشغيل اللعبة بعد ما تم التعديل عليه، وهنا الصورة القديمة لنفس ملف السيتنج ولكن هنا قبل ما الكمبيوتر يكون من أحد أجهزة الجيل التالي. طيب شباب دلوقتي متطلبات تشغيل اللعبة على الكمبيوتر لازم يكون عندك ويندوز 10 نسخة 64 معالج انتل كور اي 5 الجيل السابع أو رايزن. بصراحة مش بعرف في معالجة رايزن، فهو المعالج اللي قدامكم ده رايزن 5600. لازم يكون المعالج عندك زي ده أو أقل منه بحاجة بسيطة، أو أعلى منه يكون أفضل. وطبعا الرامات لازم تكون عندك الرامات اقل شيء يكون 8 جيجا. وعلى فكره يا شباب لو عندك الرام 4 جيجا للاسف اعتقد يعني انك واجهك مشاكل، لانه متطلبات التشغيل في فوتبول 2022 ارتفعت عن بيس 21 بشكل كبير. ولكن الرام اعتبرها اخر حاجه تشيل همها، اهم حاجه يكون عندك البروسيسور نفس المتطلبات وكارت الشاشه نفس المتطلبات. ممكن لو الرامات عندك قليله برضو اللعبه تشتغل عندك بسلاسه. المهم بخصوص كارت الشاشه لازم يكون عندك كارت الشاشه من نيفيديا جي تي اكس 1060 او 1060، او بعكسه طبعا المنافس ليه اللي هو اي ام دي ار اكس 590. يكون طبعا 8 جيجا يا شباب. الفي رام في الكارت لازم تكون 8 جيجا، ويكون عندك طبعا الدايركت 12، وتكون متوفر عندك على الهارد 50 جيجا متوفره عشان تقدر تشغل اللعبه. وطبعا هنا شركه كونامي كاتبه لكم من تحت قبل ما انك تبدا انك تشغل اللعبه نوصيك يعني بانك تحدث كل برامج التشغيل الموجوده عندك على الكمبيوتر. وده يا شباب حل لمشكله الشاشه السوداء اللي بتواجهكم في فوتبول. لازم يكون عندك كارت الشاشه معرف اخر اصدار، وطبعا كل برامج تشغيل الالعاب تكون عندك على الكمبيوتر، لانه يا شباب مشكله الشاشه السوداء غالبا هي مش من كونامي ولا مش من اللعبه اصلا، هي المشكله جهازك هو اللي فيه مشكله. حتى لو بيس 21 شغاله برضو المشكله اكيد هتكون عندك انت، لانه اللعبه شغاله عند ناس كتير على الكمبيوتر وما فيش مشكله شاشه سوداء. الشاشه السوداء دي يا اما الدايركت بتاعك 10، لو الدايركت اكس بتاعك 10 اكيد هتواجهك الشاشه السوداء، فانت لازم تشتري كارت شاشه اعلى عشان اللعبه تفتح معك. طيب يا شباب دي متطلبات التشغيل الجديده، تعالوا نتعرف على متطلبات التشغيل القديمه ونشوف الفرق ما بينهم. طيب شباب متطلبات التشغيل القديمه يكون عندك كور اي 7 الجيل الثالث. على فكره يا شباب هنا كان بيطلب كور اي 5 الجيل السابع تقريبا او السادس، فكور اي 5 الجيل السادس اقوى من كور اي 7 الجيل الثالث بكثير، ما فيش مقارنه ما بينهم. هنا الكور اي 7 الجيل الثالث طبعا اقل من الكور اي 5 الجيل السابع اللي انا قلت لكم دلوقتي. ويكون عندك نفيديا جي تي اكس 760. دي متطلبات التشغيل القديمه يا شباب. طبعا يكون الفي رام عندك 4 جيجا والرامات برضو تكون 8. لاحظ انه لما متطلبات التشغيل ارتفعت برضو الرامات زي ما هي بيطلب 8 بس، لكن اللي ارتفع عندك المعالج والرامات بتاعه كارت الشاشه. الرامات بتاعه كارت الشاشه الجديده لازم تكون 8 جيجا، والمعالج يكون عندك الجيل السابع او اعلى. وهنا الدايركت اكس برضو كان الاول 11 دلوقتي بيجي 12. ولاحظوا انه اللعبه الاول كانت بتطلب مساحه 40 جيجا. دي متطلبات التشغيل القديمه يا شباب، لكن في متطلبات التشغيل الجديده اللعبه بتطلب مساحه 50 جيجا، وده بيوريك انه في تعديلات رسوميه على اللعبه وفي محتوى اضافي اضاف لاي فوتبول في التحديث الجديد.
طيب يا شباب، اشياء مهمه لازم اتكلم عنها، اتكلمت عنها كثير في التعليقات ولكن لازم اتكلم عنها في الفيديو ده. اولا يا شباب، حجم التحديث. حجم التحديث هيكون اضافه للنسخه الحاليه، يعني لو انت مش محمل اي فوتبول لا حملها، لانك انت هتحدث اي فوتبول، او مش عايز تحملها دلوقتي عادي ما تحملهاش. انت سواء محملها دلوقتي او محملها بعدين، لو انت محملها دلوقتي هتحمل التحديث بحجم الجديد، لكن لو انت ما محملهاش هتحمل اللعبه وهتحمل التحديث مع بعض. فلو انت مش عايز تحملها دلوقتي وتحملها يوم 14 عادي ما فيش اي مشاكل، براحتك انت. وبالنسبه لحجم التحديث، فحجم التحديث متوقع ان هو هيكون 10 جيجا. اللي 10 جيجا طبعا هتقولوا قليل، لانه يا شباب لو حجم التحديث هيكون كبير لازم انك انت هتحمل اطوار اللعبه، لكن انت اطوار اللعبه محملها وجاهزه عندك، ولكن هم مقفولين، فشركه كونامي في التحديث هتفتحوا لك. يعني انت محمل الاطوار ولكن هم مقفولين. لما بتيجي تدخل على الماي كلاب بيد التحكم مش بيرضى يحود معاك ناحيه اليمين، لكن هو موجود فبس هو مقفول، لكن انت مش هتحمل الاطوار، انت هتحمل التحديثات الرسوميه فقط والتحديثات بتاعه الجيم بلاي بس، فانت مش هتحمل اي شيء ثاني. وطبعا الفرق برضه موجوده عندك ولكن هي مقفوله. انت محمل اي فوتبول الاصدار القديم 30 جيجا يا شباب، يعني انت محمل اللعبه الكامله ولكن كل شيء مقفول فهيتفتح في التحديث. طيب بخصوص دور الماي كلاب، دور الماي كلاب مجاني، هيعتمد على انك تشتري عملات داخل اللعبه. بالطريقه دي شركه كونامي هتكسب من الدور. الملاعب، بخصوص الملاعب والفرق برضه، الملاعب يا شباب زادت والفرق زادت، ولكن مش عارف ايه هي الدوريات اللي اتضافت بالظبط، لكن اتضافت ملاعب كثيره تقريبا 10 او 15 ملعب. وطبعا طالما في ملاعب كثيره اتضافت ففي فرق ودوريات كثيره المفروض ان احنا نشوفوها في التحديث القادم لاي فوتبول 2022. بخصوص دور الماستر ليج، هنا في تعليقات بيجي بتقول انه شركه كونامي خلاص مسحت دور الماستر ليج من اللعبه. لا، دور الماستر ليج موجود، ولكن كل القصه بس انه ممكن ما ينزلش في التحديث القادم، ممكن ينزل في التحديث اللي بعده في شهر 6، لكن دور الماستر ليج لا موجود في لعبه اي فوتبول 2022. كل القصه فقط انك ممكن ما تشوفوش مع اول تحديث. ده اول تحديث رئيسي للعبه على فكره، والتحديث القادم هيكون في شهر 6 او شهر 7، فممكن نشوفه في شهر 7. ده لو ما نزلش في التحديث اللي هينزل يوم الخميس، ممكن دور الماستر ليج يكون موجود يوم الخميس عادي جدا. طيب وكمان بخصوص وقت المباراه، طبعا الطبيعي جدا انه وقت المباراه هيزيد، ولو ما زادش هيبقى في ايديت مود يا شباب. فمن خلال ايديت مود هنقدر نعمل تغييرات كثيره على اللعبه. المفروض برضه الايديت مود يكون موجود في التحديث القادم. طبعا يوم الخميس هستعرض اللعبه بشكل كامل وهوريكم الاشياء الجديده اللي اتضافت وبخصوص الوقت والفرق وكل الكلام ده يوم الخميس. عشان كده انتظر يوم الخميس وهنشر لكم فيديو يوم الخميس نشوف كل التعديلات الجديده في اللعبه. ولكن عايز اقول لكم انه الوقت والفرق هيزيدوا الاثنين. طبعا المفروض انهم ده حاجه عاديه جدا انهم يزيدوا، حاجه طبيعيه يعني انه نشوفوا الفرق زادت ووقت المباراه يزيد تتغير وتتحكم فيه زي ما انت عاوز، سواء هتخليه 5 دقائق او 10 دقائق او نصف ساعه تقريبا. وبس كده شباب، وصلت لنهايه الفيديو. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. شكرا على الدعم، شكرا على المشاهده، واستنوني في الفيديوهات القادمه، وسلام.